السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي الكرام أخوات فضلات، معكم مصطفى صادق. وصلنا إلى المحاضرة الرابعة من الفصل السابع من منهج الشبكات الأكاديمي، واللي نتحدث بها عن المالتي ميديا نتوركينج، اللي هو إدارة الشبكات الخاصة بإرسال واستقبال البيانات اللي هي من نوع المالتي ميديا، اللي هي الفويس والفيديو بصورة عامة. هذا الموضوع راح يكون إن شاء الله عن الفويس أوفر أي بي، اللي هو مختصرها VoIP. الفي او اي بي طبعا واحدة من التطبيقات المهمة في عالم الشبكات اليوم، واللي هو يعتبر يعني البديل لشبكات التليفونات الأرضية التقليدية، اللي هو بدل ما أنه نقوم بإرسال واستقبال البيانات عبر شبكات الاتصال الأرضي اللي هي تكون من نوع الأنالوج، واللي يعني يكون لكل مستخدم رقم تليفون خاص به. سيكون لدينا تليفونات اللي هي موجودة يعني اليوم تسمى اي بي تليفون، واللي تستخدم الفي او اي بي، بحيث انه يكون رقم التليفون الخاص بك هو رقم الاي بي الخاص بالمستخدم، ويتم الاتصال في شبكات داخلية او شبكات دولية عن طريق هذه التليفونات. بصورة عامة هناك ما يسمى بالend to end delay requirements، اللي هي متطلبات التأخير من النهاية إلى النهاية، يعني من طرف المرسل إلى طرف المستقبل وبالعكس. وطبعا يعني مثل ما نعرف الاتصالات تتطلب مقدار تأخير قليل جدا لكي تكون فعالة، يعني operational، بحيث انه احنا نحتاج انه نحافظ على conversational aspects، يعني نحافظ على مفاهيم الاتصال، بحيث انه يعني يجب ان يبدأ المتحدث الاول بالكلام وتصل رسالته قبل ان يبدأ المتحدث الاخر بالكلام، لكي لا يكون هناك تقاطع. وبصورة عامة higher delays noticeable impair interactivity، يعني إذا كان هناك تأخيرات كبيرة ملحوظة، هذه راح تعطل من قابلية التفاهم أو الاتصال بين الشخصين. فمن خلال يعني التجارب الكثيرة وجدوا أنه إذا كان هناك تأخير end to end delay، يعني التأخير من النهاية الأولى في الشبكة إلى النهاية الثانية، يعني من المتصل الأول إلى المتصل الثاني، إذا كان التأخير أكثر من 150 ملي سكند، يعني أكثر من 150 جزء بالألف من الثانية، فهذا يعتبر جيد. أما إذا كان أكثر من 400 ملي سكند، هذا راح يعتبر باد، لأنه راح يسبب كثير من التأخير في الاتصال، بحيث أنه كلا الشخصين لن يستطيع فهم أي شيء من الشخص الآخر. طبعا يعني راح تصير عندنا الكثير من التطبيقات او اللي هي ابلكيشن ليفل، اللي هي الباكيتايزيشن، البلاي اوت، نتورك ديلي، الى غير يعني غيرها من الامور الاخرى اللي متضمنه في هذا المجال. يعني في الاتصالات التقليديه كانت الموضوع يتضمن فقط انه تحويل الكلام الشخص الى اشارات تناظريه، ثم نقلها عبر الاسلاك الى الطرف الاخر في حيز يكون هو ديديكيتد، يعني بحيث انه السلك المربوط او الذي يربط بين المتصل الاول والمتصل الثاني يكون ديديكيتد، مخصص بشكل كامل الى هذين الشخصين، بحيث انه لا يمكن لشخص ثالث ان يقوم بمقاطعه الاتصال او استخدام نفس هذا الخط للاتصال بين اي من هذين الشخصين. في حين انه في عالم الشبكات يعني الامر مختلف تماما، لانه البيانات التي يتم اخذها من المستخدم الاول يعني تحصل عمليه باكيتايزيشن، اللي هي تقسيمها الى باكيتات، ثم ارسالها في الشبكه يعني المزدحمه اصلا مع الكثير من الباكيتات من التطبيقات الاخرى، وبالتالي يعني ستخوض هذه البيانات يعني صراع شديد حتى تصل الى الطرف الاخر في مده تاخير قياسيه، لانه احنا نحتاج انه يكون هناك انتر اكتيفيتي، تفاعل بين الطرفين. فهذه تسبب لنا المشاكل لاداره الفويس اوفر اي بي. طبعا اكو عندنا شيء يسمونه السيشن انيشاليزيشن، اللي هو بدء الاتصال، اللي هو عندما يقوم الشخص الاول ب يعني الاتصال بالشخص الاخر، او اللي هو الكودي ادفيرتايزز ذا اي بي ادرس ذا بورت نمبر ذا انكودينج الجوريثمز، كل هذه الامور تكون متضمنه. كذلك لدينا ما تسمى بالفاليو ادد سيرفيسز، اللي هو خدمات القيمه المضافه، اللي هو مثل ما يحصل عندنا بالكول فوروردنج، اللي هو توجيه الاتصال الى جهه اخرى، السكرينينج، ريكوردينج، وغيرها من الامور الاخرى. ايضا عندنا شيء مهم جدا يجب اخذه بعين الاعتبار، اللي هو الامرجنسي سيرفيسز، مثلا ال 911 اللي هي خدمه الاتصالات في حاله الطوارئ. اذا كان هناك مشكله عند شخص معين، فيفترض ان هذه الاتصالات يعني تاخذ اولويه اكبر في الشبكه من الاتصالات الاخرى، وهو هذا الشيء اللي نسميه الكيو او اس او الكواليتي اوف سيرفيس، واللي تحدثنا عنه اليوم في المدونه في عده يعني مقالات. بدايه الفويس اوفر اي بي كاركترستكس او خصائصها هي انه اكو عندنا مثلا السبيكر اوديو، اللي هو الصوت الصادر من المتحدث. طبعا راح alternating talk spurts silent periods، يعني راح يتردد ما بين فترات تحدث وفترات صمت، لانه يعني الشخص الاول عندما يتكلم يفترض انه الشخص الاخر يكون يعني منصتا له لكي يستطيع فهم كلامه، لانه اذا كان كلا الشخصين يتكلمان في نفس الوقت فلن يستطيع اي منهما فهم الاخر. فراح عندنا عمليات الاتصال يعني تتضمن بشكل طبيعي فترات تحدث ثم فترات توقف او صمت من قبل الشخص الاول، واللي تكون متبادله مع الشخص الاخر، بحيث انه عندما يكون هذا الشخص متكلم الشخص الاخر يكون صامت، وعندما يكون هذا الشخص صامت يكون الشخص الاخر متكلما، وهكذا.
عادة في زمن التحدث أو في فترات التحدث عندنا عملية التشفير تكون بمعدل 64 كيلو بت بالثانية. الباكيتات التي تولد فقط أثناء عملية التحدث من قبل أي واحد من الطرفين، يعني عندما يكون الشخص صامتا لن يكون هناك باكيتات ترسل من قبله إلى الطرف الآخر. كذلك عندنا 20 ملي سكند chunks at 8 كيلو بت بالسكند اللي هي 160 بايت من البيانات. في كل ثانية من الثواني عندنا 160 بايت من البيانات يتم إرسالها، يعني كل ثانية واحدة عند فترة التحدث من الطرف الأول إلى الطرف الثاني، بحيث أنه يتم إرسال الباكيتات كل 20 ملي سكند. يعني عندما يتم إرسال الحزمة الأولى من البيانات بعدها ب20 ملي سكند يلا يتم إرسال الحزمة الثانية من البيانات، وهكذا. فنلاحظ أنه العملية هي يعني distracted أو distributed، يعني موزعة وليست continuous أو discrete مثل ما تسمى. كذلك عندنا ما يسمى بالابليكيشن لاير هيدر اللي هو راح يضاف الى كل chunk. احنا نعرف انه الباكيتات عندما يتم ارسالها في الشبكه يضاف لها هيدر في طبقه التطبيقات، ثم هيدر في طبقه التي سي بي واليو دي بي اللي هو الطبقه الرابعه، طبقه الترانسبورت. بعد ذلك ايضا ترسل على شكل سيجمنتس اللي هي في الطبقه الرابعه، ثم تنزل الى الباكيتات في الطبقه الثالثه، وهكذا. يعني في كل جزء من اجزاء الشبكه، في كل طبقة من طبقات الشبكة الخمسة يتم إضافة هيدر اللي هو معلومات الرئيسية إلى البيانات. فنلاحظ أنه البيانات التي تبدأ على شكل 8 كيلو بت بالثانية واللي هو 160 بايت في الثانية الواحدة تتحول إلى مجموعة كبيرة من البيانات بعد وصولها إلى طبقة الفيزيكال. الباكيت لوس والديلي، المشاكل الرئيسية اللي تواجهنا في هذا النوع من التطبيقات هو فقدان الباكيتات والتأخير في الشبكة. النتورك لوس اللي هو الشيء الطبيعي في الشبكات، انه الاي بي داتاجرام لوست ديو تو ذا نتورك كونجستشن اللي هو راوتر بفر اوفرفلو. في الكثير من الحالات الراوتر بفر اللي هو الذاكره الخاصه بالراوتر تمتلئ، فبالتالي كل الباكيتات التي تاتي الى الراوتر بعد ذلك سيقوم باهمالها اللي هو يعني حذفها، فهذه البيانات راح يعني تفقد ويحتاج الطرف المرسل الى اعاده ارسالها مره اخرى. هذا شيء طبيعي بالشبكات، ولكنه بالنسبه للفويس اوفر اي بي هذا الشيء يسبب مشكلة، لأنه إذا تمت عملية إعادة الإرسال، يعني تصور أنه الرسالة الأولى أرسلت في اللحظة 0، بعد ذلك الرسالة الثانية أرسلت في اللحظة 1 إلا أنها فقدت، الرسالة الثالثة أرسلت في اللحظة 2، في حين أنه بالرسالة الرابعة هي إعادة إرسال للرسالة الثانية، وبالتالي راح يصير عندنا تداخل. يعني إذا أخذنا هذا الشيء بنظر الاعتبار فراح نكون أمام قرار صعب، وهو أما أنه نسمح للرسائل المتأخرة بأنه تأتي مرة أخرى، مما يسبب تشويش في ذهنية الشخص المستلم لهذه الرسائل، لأنه راح يستلم كلام متراكب ويعني غير مفهوم، أو أنه يعني نقوم بالتجاوز عن الباكيتات المفقودة، وبالتالي نقوم بإهمالها وحذفها بعد فترة معينة للمحافظة على السموثنس اللي هو انسيابية فهم الشخص في الطرف الآخر لهذه البيانات. كذلك عندنا ما يسمى بالديلي لوس اللي هو الاي بي داتاجرام arrives too late for the play out at the receiver. بعض الأحيان البيانات تصل متأخرة جدا لكي يتم تشغيلها عند الريسيفر، وهذه طبعا الديليز تتضمن البروسيسنج، الكيوينج في النتورك اللي هي يعني معالجة وكون البيانات في طوابير في داخل الشبكة، الاند سيستم اللي هو سندر وريسيفر ديلي إلى آخره. typical maximum tolerable delay يعني أقصى تأخير مسموح به هو 400 ملي سكند. يعني إذا رسالة تأخرت 400 ملي سكند في الشبكة it's okay no problem، يعني هذا أقصى شيء ممكن قبوله، إلا أنه لو تأخرت 401 ملي سكند سيتم إهمالها وحذفها. طيب إذا أهملنا وحذفنا الكثير من الرسائل أثناء الإرسال، كم يستطيع الشخص الآخر فهم الرسالة؟ يعني وضوح الصوت ووضوح البيانات، وضوح الكلام في الطرف الآخر، كم سيكون هذا الشيء يعني متاحا أو ممكنا؟ هذا ما يسمى باللوس توليرانس اللي هو تقبل الفقدان. طبعا اعتمادا على تشفير الصوت، كلما طبعا كانت يعني التشفير يعني يستقبل أو يعني يأخذ بيانات أقل، كلما كان الفقدان يعني يؤثر بشكل أقل. وبصورة عامة فإنه الباكيت لوس الذي يتراوح ما بين 1% إلى 10% كان بي توليريتد، يعني فقدان البيانات أو فقدان الباكيتات الذي يتراوح ما بين 1% إلى 10% من المجموع الكلي للباكيتات يمكن التسامح به وقبوله. أما إذا صار عندنا معدل الفقدان أكثر من 10%، عند ذلك راح يحصل انقطاع في الاتصال، وتظهر عندنا فد رسالة تقول بأنه bad connection أو the other terminal أو other person is not responding، يعني تظهر لنا فد رسالة تقول بأنه الاتصال سيء بحيث أنه لا يمكن تحقيق نوعية جيدة من الاتصال إذا زاد عندنا معدل فقدان الباكيتات عن 10%. هنا أكو عندنا ما يسمى بالديلي جيتير اللي هو التقطعات أو التأخير في الاتصال. بصورة عامة مثل ما ذكرنا في المحاضرة السابقة، أكو عندنا ما يسمى بالكونستانت بيت ريت ترانسميشن، يعني رسائل الشخص المرسل عندما يتكلم
سيتم تشفيرها بمعدل ثابت من البيانات، ثم بعد ذلك ترسل في الشبكة. لأن الشبكة يعني فيها يعني variable network delay اللي هو جيتر، اللي هو تأخير المتغير في الشبكة، راح تصل إلى الطرف الآخر يعني بهذه الطريقة. بعض الأحيان تصل بشكل سريع جدا، بعض الأحيان تأخذ وقت أطول. بهذه الحالة المستقبل يجب أن يقوم بحفظها في بفر، اللي هو أيضا الذاكرة المؤقتة في جهة المستلم، لكي يقوم بإرسالها إلى المستقبل إلى الكلاينت بشكل constant bit rate أيضا play out. يعني المشاكل التي تحصل في الشبكة يجب حلها من خلال البفر، من خلال الذاكرة المؤقتة في طرف الإرسال وطرف الاستقبال، وكذلك من خلال يعني استخدام الباندويث المتاح بأقصى مدة ممكنة. هذا الشيء طبعا شرحناه في المحاضرة السابقة. وعندنا مثل ما ذكرنا ال end to end delay of two consecutive packets difference can be more than or less than 20 milliseconds. يعني مثل ما ذكرنا هنا نلاحظ أنه التأخير بين أي باكيتين متتاليين قد يكون أكثر أو أقل من 20 ملي سكند، ومثل ما ذكرنا أقصى شيء يمكن السماح به وتقبله هو 400 ملي سكند، أما أكثر من ذلك فراح يصير عندنا مشكلة في الشبكة. هنا على مود نحقق fixed play out delay، يعني على مود نحقق تأخير ثابت عند تشغيل الصوت عند الطرف الآخر، راح نكون مضطرين إلى عمل عدة أمور. أما أنه الريسيفر يقوم بمحاولة البلاي أوت each chunks exactly Q milliseconds after the chunk was generated. يعني عندما يتم إرسال الرسالة إلى المستقبل، إلى جهاز الشخص المستقبل اللي هو التليفون أو الآي بي تليفون في طرف الريسيفر، ستكون رسالة يعني مرفق معها اللي هو تايم ستامب، اللي هو الجدول الزمني، اللي هو يقول بأنه هذه الباكيت تم توليدها في الوقت مثلا 00012، اللي هو مثلا 12 ملي سكند من الوقت. فراح يقوم المستقبل بتشغيل هذه الباكيت بعد كيو من الزمن. يعني إذا كان هي بادية تم إنشائها في اللحظة 5 والكيو كانت 7، راح يشغلها في الوقت 12. بعد ذلك إذا أجت رسالة ثانية أصلا تم توليدها في الوقت 10، واصلا احنا عندنا الكيو اللي افترضناه مبدئيا في رقم معين يكون ثابت واللي هو 7، مثلا راح يتم تشغيل هذا الباكيت عند اللحظه 17. فبالتالي نلاحظ انه يعني التاخير يكون ثابت ما بين المرسل والمستقبل، ومقدار هذا التاخير هو الكيو. هذا الكيو نحاول من خلاله تلافي التاخير الذي يحصل في الشبكه. يعني هذه التاخيرات التي تحصل عندنا هي نعوضها من خلال يعني المحافظه على تاخير ثابت ما بين المرسل والمستقبل، بحيث انه الchunks arrives after t plus q، يعني الباكيتات أو القطع من البيانات التي تصل بعد هذا الوقت معناتها هي too late، يعني وصلت متأخرة جدا، وبالتالي نعتبرها lost يعني فقدت. وأيضا نحسب مقدار الفقدان مثل ما ذكرنا، إذا كان ما بين 1% وال10% يعتبر مقبول، إذا كان أكثر من ذلك يقطع الاتصال لأنه راح يكون bad connection يعني اتصال سيء. هنا أكو عندنا trade offs، يعني فد موازنات يجب أخذها بين نظر الاعتبار. أنه إذا اختارينا الكيو كبير جدا فهذا راح يقلل لنا الباكيت لوس، ولكنه راح يزيد معدل التأخير بين يعني المرسل والمستقبل. يعني إذا كان الكيو نصف ثانية مثلا، فراح يكون أنه الشخص الأول يتحدث الكلام والشخص الآخر يسمعه بعد نصف ثانية. هذه نصف ثانية راح تستغل من قبل الأجهزة في الشبكة لتلافي التأخير أو الجيتر الموجود في الشبكة، إلا أنه هذا راح يسبب لنا يعني تأخير كبير جدا، لأنه بعض الأحيان نصف ثانية تعتبر يعني طويلة جدا في مجال الاتصالات. إلا أن هذا الشيء راح يسبب لنا تقليل الباكيت لوس، لأنه راح ننتظر مدة طويلة جدا قبل أن نهمل الباكيتات الواصلة، ولكنه مثل ما ذكرنا بتأخير كبير جدا بالنسبة للمستلم. إذا اختارينا كيو صغيرة جدا فإنها راح تكون better interactive experience، راح يسبب يعني تحقق لنا تجربة تفاعل أفضل بالنسبة للمرسل والمستقبل، يعني كلا الطرفين في الاتصال سيفهمان بعضهم البعض بشكل أفضل، لأنه راح يكون التأخير قليل جدا. إلا أنه راح يزيد لنا نسبة الباكيت لوس، لأنه راح يعني ممكن أنه تأثر على نوعية الصوت، لأنه راح يكون هناك الكثير من البيانات المفقودة أثناء الإرسال. مثل ما نلاحظ هنا، يعني هذا الباكيت جنريتد البيانات المتولدة، هنا هذه الباكيت ريسيفد. نلاحظ أنه هذه الباكيت إذا وصلت يعني متأخرة جدا تعتبر لوست، أما إذا وصلت في وقتها المحدد فتعتبر ريسيفد. يعني فلاحظ أنه هذا الخط هو الفاصل، أي شيء يأتي قبله يعتبر هذا ريسيفد، أي شيء يأتي بعده يعتبر هذا لوست. فنلاحظ أنه عندنا البلاي أوت scheduled هو P-R، اللي هو بينما البلاي اوت scheduled هنا هو P-R. هذه طبعا يعني إذا كانت عندنا في حسابات معينة. السندر راح يرسل الباكيتات كل 20 ملي سكند، بعد ذلك الباكيت الأول تصل في الزمن R، الباكيت الأول يعني نشغلها في الزمن P. طبعا البي هو راح يكون R plus Q، الكيو اللي تحدثنا عنها في السلايد السابق.
السكند بلاي اوت سكجول راح يبدا بالبي داش وهكذا. طبعا هذه حسابات يعني طويله، الا انه لاحظ ان هذا هو يعني الصوره الرئيسيه، انه الباكيت تصل في الزمن R ولكنه نبدا تشغيلها للمستخدم في الزمن P. هذه الفتره نستغلها في تلافي التاخير الموجود في الشبكه. هذا اذا كنا نبحث عن ما يسمى بالفيكست بلاي اوت ديلي اللي هو التاخير الثابت. النوع الاخر من التاخير اللي هو يكون ادابتيف اللي هو المتغير مع ظروف الشبكه. يعني اذا كانت الشبكه سريعه وممتازه راح نجعل التاخير قليل جدا، الا انه اذا كانت الشبكه بطيئه وفيها الكثير من التاخير راح نزيد مقدار الكيو اللي هو التاخير في تشغيل الباكيتات. طبعا راح يكون هو شنو لو بلاي اوت ديلي، لو ليت لوس ريت، يعني نحاول من خلال هذا الشيء انه نقلل التاخير في تشغيل الصوت بالنسبه للطرف الاخر، وفي نفس الوقت نقلل من معدل فقدان الباكيتات بسبب يعني قله التاخير. الطريقه انه adaptive play out delay adjustment اللي هو ضبط التاخير في تشغيل الصوت بشكل يعني متغير. estimate the network delay، بالبدايه نخمن التاخير في الشبكه ونقوم بضبط معدل تشغيل الصوت يعني في البدايه استنادا الى هذا التخمين. بعد ذلك بالسايلنت periods compressed and elongated، يعني فترات الصمت يتم فقط ضغطها وعدم يعني تخصيص اي باكيتات لها مثل ما ذكرنا. ثم بعد ذلك chunk still played out every 20 milliseconds during talk sports، يعني هنا نخمن تأخير في الشبكة، فترات التوقف نقوم بضغطها ونستمر في تشغيل الباكيتات كل 20 ملي سكند إذا كانت الأمور تمام. بعد ذلك adaptively estimate the packet delay، يعني نقوم بتخمين التأخير في وصول الباكيتات بشكل adaptive اللي هو متفاعل أو يتغير بتغير ظروف الشبكة اللي هو EWMA exponentially weighted moving average. هذا ريكول طبعا هذا يشبه معادلة TCP round trip time اللي شرحناها سابقا في الفصل الأول أو الثاني، اللي هو الدي اي يساوي 1 ماينس الفا في الدي اي ماينس 1 بلس الفا في R1 ماينس تي ار اي ماينس تي اي. كل واحد من هذين طبعا القيم اللي هو الديلي estimated after the ith packet، التأخير المخمن بعد وصول الباكيت رقم اي. هنا الالفا اللي هو small constant عادة يكون 0.1 مثلا. الدي اوف اي ماينس 1 اللي هو التأخير للباكيت او التأخير المخمن بعد وصول الباكيت اي ماينس 1 اللي هو يعني الباكيت السابقة. هنا التايم ريسيفد، تايم سنت، تايم ستامب، measured delay of the ith packet. هذا هو التأخير ما بين استقبال إرسال البيانات ووصولها، هذا هو اللي هو التأخير في الشبكة. هذا من خلاله يتم تخمين التأخير الحاصل للباكيتات في الشبكة، واللي من خلاله نقوم بزيادة أو تقليل مقدار الكيو اللي هو التأخير بعد استلام الباكيت وبعد عرضها إلى المستخدم. هنا طبعا لاحظ أنه هذا اليوسفول estimation average deviation of the delay، طبعا هذا الانحراف في التأخير. بعض مثل ما ذكرنا يعني بداية احنا نقوم بتخمين التأخير في الشبكة، ولكن بعد ذلك كل باكيت يصل عندنا نقوم بمقارنة زمن توليد الباكيت مع زمن وصول الباكيت، وبالتالي نستطيع من خلاله معرفة أنه الباكيت هذا يعني طول مدة كبيرة جدا تأخر في الشبكة أو لا. إذا كان التأخير كبير في الشبكة راح نزيد أيضا معدل تأخير تشغيل الصوت إلى المستلم، أما إذا كان التأخير قليل في الشبكة فراح نزيد يعني سرعة تشغيل البيانات الواصلة إلى المستخدم في الطرف الآخر. هنا أيضا عندنا البلاي أوت تايم اللي هو تي اي بلس دي اي بلس كي في اي. كل هذه القيم هي مشروحة بشكل مفصل في الكتاب، يعني أنا أتمنى أنه الأخوة الطلبة يرجعون في هذه المعادلات إلى الكتاب لأنه مشروحة به بشكل أفضل من السلايدات فقط هي يعني المختصر المفيد، ولكنه بخصوص هذه المعادلات أنا أعتقد أنه الكتاب يعني أفضل في هذا المجال. أخيرا الادابتيف بلاي اوت ديلي. How does the receiver determine whether the packet is a first in the talk sport؟ يعني هنا اكو عندنا فد مشكله انه شلون نقدر نعرف انه هذه الباكيت هي الاولى من ضمن سلسله الباكيتات. احنا نعرف انه يعني كل باكيت يتم ارسالها يرسل معها التايم ستامب اللي هو الوقت الزمني الذي تم توليد الباكيت فيه، وكذلك السيكونس نمبر اللي هو رقم التسلسل لهذه الباكيت. هنا اذا لم يكن هناك لوس، يعني اذا لم يكن هناك فقدان في الشبكه، فانه الريسيفر راح ينظر الى السكسيسيف تايم ستامبس اللي هو معدل الزمن المتعاقب و difference of the successful time stamps. إذا كان أكثر من 20 ملي سكند فهي راح يعتبرها هي كلام. يعني إذا كان هناك الفرق بين كل اثنين باكيتات متعاقبة أكثر من 20 ملي سكند فراح يعتبر الثانية هي بداية فترة الحديث الجديدة للمستخدم. أما إذا كان هناك loss possible، إذا كان هناك فقدان ممكن في الشبكة،
بهذه الحالة الريسيفر راح ينظر فقط، يعني مو فقط إلى التايم ستامب، وإنما إلى التايم ستامب والسيكونس نمبر اللي هو رقم التسلسلي لكل واحد من هذه الباكيتات. وأيضا إذا كان الفرق بين التايم ستامب أكثر من 20 ملي سكند والسيكونس نمبر ليس فيه جاب، بهذه الحالة راح يقول بأنه أوكي بدأت عندنا فترة حديث من قبل الشخص المقابل. هذه فقط لكي يميز بين فترة الحديث وفترة التوقف عن الحديث من من قبل الشخص الموجود في الطرف الآخر من الاتصال. هذا هو تقريبا الجزء الأول من الفويس اوفر اي بي. في المحاضرة القادمة إن شاء الله راح نبدأ نتحدث عن الريكفري فروم ذا باكيت لوس، يعني كيف نستطيع معالجة حالات فقدان الباكيتات أثناء الإرسال. فخليكم ويانا، شكرا جزيلا ومع السلامة.